نقدم لكم اسم ديالي سناني جواد، قابل في الضيعه ديال الحاج وديع الكرافس. العام غادي الحمد لله مزيان، النبات راه غادي مزيان، طلبوا الله الرحمه من عنده. و شركه سويت راه حنا الحمد لله جربناها العام اللي فات. واحد المعطيات انني جربتها بالعين المجرده، انني مشيت واحد البلايص في الحقل ديال الزرع كانوا ناقصين، زدتهم الملحه بالخدامه، وهذاك الشيء اللي عطاتني بالخدامه هو اللي عطاتني هاد شركه سويت، هي اللي مشات ليهم نيشان، هما اللي كانوا ضعاف، هي اللي عطاتهم بهذاك الشيء ديالهم ديال الاقمار الصناعيه. وشركه ممتازه يعني كتخدم بواحد الخدمه عقلانيه، وهذاك الشيء مضبوط، طلبوا الله التيسير. حنا دابا شاركنا معاهم، كنا العام اللي فات شاركنا معاهم مع واحد الضيعه قليله، هاد العام هذا راه درنا معاهم جميع الحقول ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونطلبوا معاهم التوفيق وشكرا.